الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى صاحب الرؤيا أن الثعبان يلتف حول رجله في المنام دليل أنه سوف ينتصر على أعدائه والله أعلم. أما إذا رأى أن الثعبان التف حول رجله 3 مرات وقام صاحب الرؤيا بقطع هذا الثعبان دليل أنه سوف يطلق زوجته 3 طلقات متتاليات والله أعلى وأعلم. كما يشير رؤية الثعبان ملتف حول رجلين صاحب الرؤيا في المنام أنها صاحب هذه الرؤيا يتعرض دائما لمشاكل وخلافات وضغوطات نفسية كثيرة في حياته والله أعلم. كما تدل رؤية الثعبان يلتف حول رجلين صاحب الرؤيا دليل أن هناك امرأة تريد أن توقع بصاحب الرؤيا في علاقة مشبوهة والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان الأصفر في المنام دليل على المرض والعلة الشديدة التي يتعرض لها والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في المنام الشخص دليل أنه سيتعرض لشيء خطير ينبغي الحذر منه والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر من الرؤيا الغير محمودة والتي تدل على دلالات سيئة في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. تدل رؤية الثعبان الكبير على أعداء حاقدين على صاحب الرؤيا يتمنون له الأذية والله أعلم. كما تدل الرؤيا على بغض وكراهية الأزواج والأقارب بعضهم لبعض، وكذلك اللي يشوف ثعبان أصفر سواء رجل أو امرأة دليل اللي فيه كراهية بينه وبين زوجته، أو المرأة بينها وبين زوجها، أو في مرض عند أحد منهم، يعني في مشكلة مش كويسة خالص والله أعلم. لذا فمشاهدة الثعبان الأصفر الكبير دليل أيضا برضو على الطلاق أو الحقد، يعني دايما كده في مشاكل كتيرة والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان الأخضر في المنام ولكن كان هذا الثعبان في بيته دليل على الخير والرزق الكثير الذي يحصل عليه صاحب الرؤيا الأيام القادمة والله أعلم. كما ترمز رؤية الثعبان الأخضر في منام الرجل بشكل عام على الخير والرزق الكثير والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان الأحمر في المنام دليل على الخداع والنفاق وفي إظهار المحبة من الخارج والكراهية من الداخل، يعني اللي يشوف ثعبان أحمر يبقى في أحد أصحابه أو أقربه أو جيرانه، المهم حد قريب منه بيظهر له المحبة من الخارج ومن الداخل هو بيكرهه والله أعلى وأعلم، فيخلي باله. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.